احسن طريقه باش générer تصاور لا محدود وغير فابور. بسم الله على بركة الله. اولا غادي ندخلو لل website ديالنا سميتو genspark.ai. من بعد غادي نحتاجو الايميل، سواء عندنا جوج ديال الطرق، يا اما غادي ندخلو بجوجل يا اما غادي ندخلو بواحد temp mail اللي نقدروا نجيبوه من website اللي سميتو tempmail.org. المهم هنا من بعد ما دخلنا ال website غادي يجي لنا واحد الايميل، غادي نكوبيوه، غادي نمشيو غادي نديرو sign in. من بعد غادي نديرو login with email، من بعد sign up now. من بعد هنا غادي نباستيو داك الايميل اللي خدينا وغنكتبو هاد الكود اللي عندنا هنا. من بعد غادي نديرو send verification code، غادي يوصلنا هنا واحد الكود. هنا كما كنشوفو وصلنا الكود ديالنا، غادي ناخدوه نديرو le copier، نجيو هنا نديرو paste، نديرو vérifier، نجيو هنا نكتبو ال mot de passe ديالنا. هنا من بعد ما كرينا mot de passe غنجرو هادي بحال هكا وغنمشيو ل AI image غنكليكيو عليه. وهنا كما كنشوفو هادي la fenêtre ديالنا، عندنا plusieurs choix ديال les modèles، منهم Nano Banana Pro اللي يساوي اكثر من $300، وعندنا le choix ديال mixture of agents اللي هذا automatiquement كيسويتشي بين هاد les modèles هادو باش يعطيكم احسن résultat. عندنا المهم بزاف ديال les modèles الصراحة. المهم بالنسبة l'image كيفاش غادي نجينيريوها، par exemple باش نجينيريو des images غادي نحتاجو لواحد ال prompt، وباش ناخدو prompt عندنا واحد ال website nanobanana.prompts.xyz اللي غادي نجيبو منو les prompts ديالنا. غنكوبيو ال prompt ونعطيوه واحد التصويره، ال prompt ديالنا هنا ونعطيوه واحد التصويره من عندنا اللي هي هادي ومعها ال prompt. بالنسبة لل format ال aspect ratio غادي غنخليها square اللي هي 1 1 وغادي نصيفطوها ليه. بالنسبة للطريقة الثانية، المهم على ما يقاد لنا التصويره ديالنا. بالنسبة للطريقة الثانية فهي فاش كتدخل ب compte ديالك ولا l'email، compte ديال جوجل ولا ليميل ديالك، فكتبينيفيسي من 1000 crédit في لو Genspark اللي تقدر تستغلها، يعني autant ديال les emails اللي عندك، يعني على قد les emails اللي عندك تقدر تستافد منها. والصراحة هذه ثغره زوينة يعني ما تضيعوهاش. بالنسبة للتصويره ديالنا كما كنشوفوا هي هذه، فراها هربانه تقدروا تيليشارجيوها. المهم بالنسبة للاخوان اللي بيشو الليانات كاملين ديال دوك ال website اللي خدمنا بهم، فما عليكم الا تكومونطيو بنانو وغادي يوصلوكم في ال DM.